السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، لاباس عليكم بخير؟ كلشي مزيان؟ اذا اليوم غنشوفو لا كوريكسيون ديال الكونترول الاول في الفيزيك طرون كومان السوميستر الاولى من طبيعة الحال، يعني الدورة الاولى. اذا اول حاجة الله يرضي عليكم كنصحكم بها وهي انكم ما تنساوش لو نو ديالكم اي لو برينون، يعني الاسم والنسب والرقم اللي عندكم في لا ليست من طبيعة الحال. ثم كنبدا بعد التوكل على الله تبارك وتعالى كنبدا بقراءة التمارين والأسئلة ديالهم. إذا كان التمرين كتكون واحد المجموعة ديال الأسئلة غير مرتبطة فكنبدا الإجابة مباشرة على كل سؤال على حدة. أما إذا كانت الأسئلة مرتبطة فيما بينها فأنا خصني نقرا يعني ليكزارسيس كامل من الأول حتى الآخر عاد نبدا إجابة. إذا أولا عموما تيكون عندنا لابارتي الفيزيك بوحدها كما كتشوفوا هنا. إذا لابارتي الفيزيك على 13 نقطة وكتبقى 7 نقاط ديال الشيمي. عموما انا الاساتذه كيخدموا جوج دروس الفيزيك وجوج دروس الشيمي وكيديروا الكونترول الاول. كاين اللي كيخالف هذه الطريقه ما كيهمناش، المهم حنا نخدموا بالعام. جوج دروس الاولين في الفيزيك اللي هما لا غرافيتاسيون يونيفرسيل اي لي زاكسيون ميكانيك، وبالنسبه للشيمي لي زيسبيس شيميك والاكستراكسيون ديال لي زيسبيس شيميك. هادشي اللي عندنا في هذا الكونترول هذا. اذا اول حاجه كما قلنا الفيزيك كما كتلاحظوا عليه 13 نقطه دائما. قبل ما نبداو لا كوريكسيون من طبيعه الحال غتنزل لتحت ديال لا فيديو غتلقى اللين، غتدخل اللين تكليكي، مجرد ما تدخل اللين يطلع لك الطابلو هذا في الموقع الخاص ديال القناه. غادي تلقى الكونترول الاول، تلقى فيه 3 نماذج، النموذج الاول النموذج الثاني النموذج الثالث. حاول تدخل النموذج الاول، مجرد ما تضغط هنا غادي يطلع لك النموذج الاول. تخدمه مزيان، تخدم النموذج كامل، تيليشارجيه وخليه عندك في التليفون ولا في البيسي ديالك وخدم النموذج كامل. ومن بعد ما تخدمه عاد اجي تبدا التصحيح. ما فيها باس. هنا راه عندكم النموذج الاول والنموذج الثاني والنموذج الثالث. حنا دابا الان درنا لا كوريكسيون ديال النموذج الاول، من بعد نديرو الثاني والثالث. حاول تطالع عليهم ان شاء الله. النموذج الثاني هو هذا، وهذا النموذج الثالث. وحاولوا تشتركوا في الموقع لاننا غادي ان شاء الله نديرو لي كونترول ديال الكونترول الاول والكونترول الثاني والكونترول الثالث، ثاني السيمستر الثاني الكونترول الاول والكونترول الثاني والكونترول الثالث ان شاء الله تبارك وتعالى. ونبداو على بركه الله لا كوريكسيون ديال الكونترول ديالنا. ليكزارسيس الاول فيه واحد لي كيسيون حتى واحد ما كيتعلق بالاخر، دونك هادشي علاش نبداو نقراو الكيسيون الاول ونجاوبوا عليه مباشره. اذا هذا هي اول بارتي قرينا في لا غرافيتاسيون يونيفرسيل، داكشي اللي كيخص لي ميزور، اننا خصنا نضبطوا الوحدات ونضبطوا كيفاش ليكريتور سيانتيفيك وكذلك لوردر دو غروندور، وهادشي ديجا شفناه في الدرس. دونك ديامتر دو سولين هو 5 ميكرومتر. دونك حنا عندنا الميكرومتر شحال كيساوي اون متر. الميكرومتر ولا 1 ميكرومتر كيساوي 10 أس ناقص 6 متر. سي كلير، يعني بغيت نحول من الميكرومتر للمتر كنضرب في 10 أس ناقص 6، والعكس كنضرب في 10 أس 6. دونك انا عندي 5 ميكرومتر بغيت نحولها. اول حاجه خصني في هذه الخانه نكتب هاد الاعداد بالمتر، ثم هنا نكتبهم بلا نوطاسيون سيانتيفيك، ثم هنا نكتبهم سو فورم دوردر دو غروندور. دونك نبداو. عندي 5 ميكرومتر باش نحولها للمتر خصني نضرب في 10 أس ناقص 6، دونك غتولي هي 5 ضرب 10 أس ناقص 6. دونك هذه هي لا نوطاسيون سيانتيفيك فهاد عفوا حولناها للمتر. ثم نكتبوها في لا نوطاسيون سيانتيفيك، هي ديجا في لا نوطاسيون سيانتيفيك، دونك غنخليوها 10 اكسبوزون موان 6. ثم غنكتبوها في لوردر دو غروندور. لوردر دو غروندور الا كانت عندنا هاد العدد هذا 5 ولا اي عدد كان عندنا هنا، اذا كان اكبر او يساوي 5 كنزيدو واحد هنا في ليكسبوزون. اما الا كان صغر من 5 كنحيدوه وكنخليوه هاد ليكسبوزون كيما هو. دونك هنا غتولي هي 10 اكسبوزون موان 6 بلس 1 هي موان 5. ردوا البال لان غنزيدو واحد، اذا ناقص 6 زائد واحد هي ناقص 5. عندنا ليبيسور دون فوي، يعني السمك ديال واحد الورقه هو 0.01 سنتيمتر. دونك خصنا نحولوها للمتر. دونك من سنتيمتر للمتر كنضربو في 10 أس ناقص 2، دونك هي 0.01
0,1 fois 10 exposant moins 2. دونك هذه الا بغينا نكتبوها في لا نوطاسيون سيونتيفيك خصنا هذا العدد نرجعوه محصور ما بين 1 و 10. اذا هذا نحركوا الفاصله نحو اليمين بجوج الارقام. دونك بما اننا نحركوا الفاصله نحو اليمين بجوج الارقام غتولي عندنا النتيجه هي 1. ولكن خصنا داك ليكسبوزون خصنا نزيدو فيه شي حاجه. اذا غادا نقصوا جوج الارقام هنا. دونك ملي كنحركوا الفاصله نحو اليمين كنقصوا بالعدد اللي زدنا به، وملي كنحركوا نحو اليسار كنزيدوا. دونك هنا غادا نقصوا جوج. علاش؟ لاننا حركنا الفاصله بجوج الارقام نحو اليمين. اذا غتولي ناقص جوج ناقص جوج هي ناقص 4. دونك بغينا نكتبوها في لوردر دو غروندور. عندنا هذا العدد هذا واحد صغر من 5. اذا غادا نحيدوه غتبقى لنا النتيجه هي 10 اكسبوزون موان 4. تري بيان. عندنا المسافه ما بين رابط واكادير هي 650 كيلومتر. دونك 650 كيلومتر خصنا نحولوها للمتر. كنعرف ان 1 كيلومتر كيساوي 1000 متر، يعني 10 أس 3. دونك هي 650 ضرب 10 أس 3 اكسبوزون 3. هذه خصني نكتبها في لا نوطاسيون سيونتيفيك. دونك خصني نرجع هذا العدد محصور ما بين 1 و 10. اذا خصني نحرك الفاصله نحو اليسار. بشحال نحركها بجوج الارقام باش تصبح النتيجه هي 6.5 10 اكسبوزون 3. وحركنا الفاصله نحو اليسار. دونك غنزيد جوج الاعداد هنا. علاش؟ لان حركتها بجوج الارقام. دونك هي 3 بلس 1 بلس 2 سي 5. دونك سي 10 اكسبوزون موان 5. 10 اكسبوزون موان 5 خصني نكتبها 6.5 10 اكسبوزون موان 5 خصني نكتبها في لوردر دو غروندور. دونك باش نكتبها هاد العدد هادي عندي كبر من 5. اذا خصني نزيد واحد العدد واحد هنا في الاكسبوزون تولي 10 اكسبوزون 6. دونك هادي هي الريزولت. مزيان. ندوزو لا كيسيون الثاني. سوا دو كور بونكتويل A et B، جوج الأجسام A et B نقطيين، دو ماس ريسبكتيف MA est 10 غرام et MB est égal 20 غرام، عفوا كيلوغرام. distance entre les deux هي D est égal 10 متر. دونك عندي جوج الأجسام، الجسم الأول A والجسم الثاني B، بيناتهم واحد لا ديستانس دي. سي كلير. اول حاجه طلب مني هي لينونسي دو لا لوا دو لا غرافيتاسيون يونيفرسيل، يعني التعبير ديال لا لوا دو لا غرافيتاسيون يونيفرسيل. لا لوا دو لا غرافيتاسيون يونيفرسيل شنو تيقول لي؟ تيقول لينا الا كان عندنا جوج الاجسام دو كور ا اي بي، يعني الا كان عندي واحد جوج الاجسام A et B de masse respective، يعني عندهم كتل de masse respective MA et MB، يعني واحد عنده لا ماس MA والثاني اللي هو B عنده لا ماس ديالو MB، سيباري بجوجهم بيناتهم، سيباري يعني بيناتهم هاد جوج الأجسام سيباري دون ديستانس، يعني بيناتهم واحد المسافة، سيباري دون ديستانس دي، بيناتهم واحد لا ديستانس دي. alors راه l'un exerce une force sur l'autre، يعني راه كل واحد. دونك هذا هو لينونسي باش منطولش تكتبوه راه عندكم في الدفتر. alors l'un exerce sur l'autre une force de gravitation universelle. هاد لا فورس هي لا فورس exercée par A على B كتساوي لا فورس exercée par B على A est égale واحد la constante de gravitation universelle fois la masse ديال le corps A fois la masse ديال le corps B le tout divisé par la distance entre les deux au carré. Donc هذا هو l'énoncé ديال la loi de gravitation universelle، وهذه هي la relation اللي كتربط ما بين les deux forces. Ensuite قال لي donner les caractéristiques des deux forces de gravitation universelle، يعني خصني نعطي لي كاركتيرستيك ديال هاد لا فورس الاولى
ولي كاركترستيك ديال لا فورس الثانيه. دونك لي كاركترستيك ديال لا فورس F exercée, la force exercée par A sur B. دونك حنا دابا هنا غنهضروا على لا فورس اللي كيطبقها لو كور A على B، يعني اللي كيطبق هذا الجسم هذا على هذا. دونك اول حاجه غنهضروا عليها هي لو بوين d'application، يعني نقطه التاثير. دونك لو بوين d'application بما ان A هو اللي كيطبق على B، دونك سي لو بوين B. دونك غتكتب هي لو بوين B لان A كيطبق على B. ensuite من بعد لو بوين d'application شنو خصنا لا ديريكسيون. دونك لا ديريكسيون في هذه الحاله شكون غادي يكون؟ هو لا دروات A B. دونك لا دروات A B. ensuite le sens donc بما ان A هي اللي كتابليكي على B، دونك غيكون de B vers A. ensuite l'intensité. l'intensité يعني الشدة. دونك الشدة حنا كنعرفو ان F exercée par A sur B شنو كتساوي؟ كتساوي G fois M ديال A fois M ديال B sur la distance entre les deux au carré. Donc نديرو application numérique. G est égal combien؟ هي 6,67 10 exposant moins 11 fois M ديال A. إلا رجعتو معايا المعطيات وعطانا ام ديال A وعطانا ام ديال B. ام ديال A هي 10 كيلوغرام و ام ديال B هي 20 كيلوغرام. دونك fois 20 fois 10 divisé par la distance entre les deux. شحال هي لا ديستانس ما بيناتهم بجوج؟ هي 10 متر. دونك divisé par 10 au carré. تناخدو الكالكولاتريس وكنديرو هاد لي كالكول. المهم غادي نلقاو الريزولطا هي 1,33 10 exposant moins 10. سالينا لا مازال ضروري خصنا نكتبو لينيتي. سي كلير توجور ما تنساوش لينيتي اللي هي نيوتن. دونك هذه هي لا فالور او بيان هي لانتونسيتي ديال هاد لا فورس اللي هي اف دو ا على بي. من بعد خصني نحدد لي كاركتيرستيك ديال لا فورس اكزارسي بار بي سور ا. دونك باش نحدد اول حاجه نفس الشيء نفس العمليه لو بوين دابليكاسيون. دونك هنا دابا بي هو اللي كيطبق على ا، دونك لو بوين دابليكاسيون تولي هي ا. لا ديريكسيون غيبقى هو لا دروات ا بي من طبيعه الحال، و لو سونس كان دو بي فيغ ا دابا يولي دو ا فيغ بي لان بي هي اللي كتاثر دابا. دونك دو ا vers B. Très bien. Ou l'intensité c'est la même valeur comme vous voyez. L'intensité هي نفسها لأن F de A كيساوي F de B. تبارك الله عليكم. Ensuite, représenter sur le schéma ci-contre F de A على B et F de B على A en utilisant une échelle adaptée. إلا لاحظتوا معايا ملي كيقول لي échelle adaptée يتناسب مع ماذا؟ يتناسب من طبيعة الحال مع هاد الفيجور اللي عندنا هنا. أنا عندي هاد الفيجور هادي مثلا من هنا حتى لهنا لا عبرت بالمسطرة مثلا غادي نلقاها واحد 4 سنتيمتر. دونك المسافة ما بين لو كور A et لو كور B هي 4 سنتيمتر. دونك أنا عندي ديجا حسبت لانتونسيتي لقيتها هي 1,33 10 exposant moins 10 نيوتن ياك؟ إذا شحال هي القيمة اللي غادي نختارها باش نقدر نمثل هاد لا فالور هنا؟ دونك القيمة اللي نقدر نمثلها لي ادابتي هي مثلا أن 1,33 راه هي 1 سنتيمتر. واضح؟ نفترضوا أن هاد المسافة هادي كانت كبيرة، عطانا مثلا هاد دي هادي بالكيلومتر.
كون قال لنا مثلا ان هاد الدي هادي كتساوي 1000 كيلومتر، يعني ان المسافه ما بين هاد لو بوين ا و لو بوين بي راه هي 1000 كيلومتر. اذا في هاد الحاله راه خصني نختار واحد ليشيل اللي يكون ادابتي. مثلا هنا تكون هي 1.33 10 اكسبوزون موان 10 تكون هي مثلا 100 كيلومتر باش نقدر نمثلها. دونك ليشيل ادابتي خصو يكون ادابتي مع لا فيغور اللي عندنا هنا. دونك الا اخترت انا 1.33 10 اكسبوزون موان 10 نيوتن ايكيفالون 1 سنتيمتر، اذا اف اللي كتساوي اف دو ا على بي اللي كتساوي اف دو بي على ا، وكتساوي لينا ديك لا فالور هي نفسها اللي 1.33 10 اكسبوزون موان 10 حتى هي غادي تعطيني 1 سنتيمتر. اذا ابارتيغ الا بغيت نمثل لا فورس اكزرسي بار ا على بي ابارتيغ دو بوين بي، يعني عند جلب بي هادي هي لو بوين دابليكاسيون، غناخد المسطره وغادي نميزوري 1 سنتيمتر وغادي ندير لا فليش ديال اف. دونك هادي هي اف اكزرسي بار ا على بي، ومننساش المتجه. الا بغيت لا فورس اكزرسي بار ا دونك بار بي على ا تكون لو بوين دابليكاسيون ديالها هي هادي، وغادي ناخد المسطره ونعبر اف دو بي سور ا. فوالا دونك هادي هي لا فورس اكزرسي بار بي على ا، وهادي لا فورس اكزرسي بار ا على بي. بطبيعة الحال الطول اللي خصو يكون هنا خصو يكون هنا. تبارك الله عليكم. لا بارتي الثانيه ديال لا ميكانيك ا اون التيتود اش فواحد الارتفاع اش دو لا سيرفاس دو لا تير، يعني عندنا لا تير هي هادي وفواحد لالتيتود اش واحد الارتفاع اش. سي كلير. L'intensité de la pesanteur G est donnée par la formule suivante. L'expression ديال G فواحد لا اوتور H هو هذا في هاد لا اوتور H. l'expression ديال G هو هذا. G كتساوي غون G اللي هي لا كونستانت دو غرافيتاسيون يونيفرسيل فوا MT اللي هي لا ماس ديال لا تير سور RT بلس H لو تو او كاري. واخا اذا دابا هو عطاني، حنا كنا ديجا كنعرفو نحسبو هادشي منين كنجبدوها من طبيعة الحال من لا فورس دو غرافيتاسيون يونيفرسيل وديك لو بوا اللي هو بي ايكال ام فوا جي. دونك حنا كنعرفو هنا فواحد لا اوتور راه بي ياك كيساوي ام فوا جي، اما بي على الارض هو بي زيرو. اش كيساوي بي زيرو؟ كيساوي ام في جي زيرو. دونك هادي خصني نكون عاقل عليها. بي على سطح الارض هذا هو ليكسبرسيون ديالو، وفواحد لا اوتور اش هذا هو ليكسبرسيون ديالو. ممكن نسميها بي اش هنا وممكن نسميها هنا جي اش. واضح؟ تري بيان. اون ديدوير ليكسبرسيون دو. دونك ملي تيقول لي ديدوير يعني راه غادي نخدم غير داكشي اللي عطاني. ديدوير يعني بين صافي. فوالا دونك ما غادي نطيب، ما غادي نطبخ، ما غادي ندير والو. سير للكوزينه وجبد داكشي للثلاجه وبدا تاكل. داكشي للثلاجه هو اللي عندي هنا. Donc, on déduire l'expression de l'intensité de champ de pesanteur G0. إذا طلب مني نلقى G0 sur la surface de la Terre، يعني على سطح الأرض. إذا أنا عندي G في واحد لا أوتور H، هذا هو l'expression ديالها. دونك على سطح الأرض عندي H كتساوي 0. إذا غنجي نعوض H ب 0 هنا وسالات الحفلة. دونك G اش غيساوي؟ يساوي غون G فوا M ديال لا Terre sur R T plus هاد اش غنعوضوها بزيرو بلس زيرو لو تو او كاري. اذا النتيجة هي جي ام تي سور ار تي او كاري. اذا النتيجة هي جي كيساوي جي ام تي من طبيعة الحال، وعندك راه تي هنا لتحت داك تسحب لكم ام فوا تي ام بوتي تي لتحت. نحيدوها اسيدي باش ما تدوخوش لينا. تري بيان. دونك بوتي تي هنا ام هي ديال لا تيغ زعما على ار تي او كاري. اذا هكا كنكون لقيت ليكسبرسيون ديال وكان اونكادري الريزولتا من طبيعة الحال باش نكون ضابط الامور ديالي مزيان. انسويت قال لي ديدوير. اذا حنا مازال في الثلاجه سيدي، داكشي كله في الثلاجه. ديدوير لا غولاسيون. اذا حنا مازال غير هنا، ملي تيقول لي ديدوير يعني نخدم هادشي اللي عندي هنا مزيان.
اش غنديدوير on doit montrer que g petit g كتساوي g 0 fois rt au carré sur rt plus h le tout au carré. واخا شوف دير واحد المقارنه مع هاد ليكسبريسيون هذا وهاد ليكسبريسيون. اذا قلت لكم دائما ملي تيقول لي ديدوير يعني غنستخدم غير ديك المعطيات اللي عندي. اذا لاحظ ها جي ها هي ار تي بلس اش او كاري ها هي ار تي بلس اش او كاري. شنو الفرق ما بين هادي وهادي؟ الفرق ما بيناتهم كاين هنا فقط هادشي اللي كاين الفوق كيخالف هادشي اللي كاين الفوق. يعني شنو؟ يعني ان في هاد ليكسبريسيون حيدنا هادي وعوضناها بهادي. اذا هادي كتساوي هادي. اذا حنا منين غنجيبو ان هاد جي فوا ام تي كتساوي جي 0 فوا ار تي او كاري؟ غنجيبوها من هنا. يلا قولي اش غنديرو. دونك عندنا جي كتساوي غون جي فوا ام تي سور ار تي. دونك نجيو نقولو اسيدي اون غنقولو له اون يعني عندنا شنو؟ عندنا ولا اون ديدوي كو ديجا لقينا ان الجي اش كتساوي؟ كتساوي عفوا هادي جي ولا جي زيرو. دونك هادي جي زيرو منساش ضروري هادي سي جي زيرو. دونك جي زيرو اش كيساوي؟ كيساوي غون جي ام تي ام ديال لا تير فوا ام ديال لا تير سور ار تي او كار. اذا دونك من هنا هادي غنطلعها الفوق ونضربها في هادي. اذا غتساوي لي هادي. دونك جي في ام تي غادي يساوي جي زيرو في ار تي او كاري. متفقين معايا ولا لا؟ هادي طلعتها لهنا ضربتها في هادي وبقات كتساوي هادي وانا قلبت رجعت هادي لهنا وهادي لهنا. دونك هي جي ام تي كتساوي جي زيرو. اذا انا لقيت هاد ليكسبريسيون هذا اي اون جي اش كتساوي جي ام تي يعني هادي سور شنو ار تي بلس اش لو تو او كار. سي كلير. دونك غنجي هاد ليكسبريسيون هذا غادي نعوضو هنا. سي كلير. وغتولي نعوضو بهاد القيمه ديالهم بطبيعه الحال وغتولي جي اش غتساوي؟ غتساوي جي زيرو ار تي او كاري من طبيعه الحال سور ار تي بلس اش لو تو او كاري. وكنكون هكا ساليت الجواب ولقيت داكشي اللي طلب مني. شنو طلب مني؟ هو طلب مني نبين هاد ليكسبريسيون. دونك هو هذا هي جي زيرو فوا ار تي او كاري هي سور ار تي بلس اش لو تو او كاري. Ensuite, montrer que lorsque h est égal 2 rt, on a p qui s'appelle p0 sur 9. يعني قال لك اسيدي بين انه عندما تكون h هذه كتساوي جوج rt غادي نلقاو p0 كتساوي p كتساوي p0 على 9. واخا اذا حنا on ديما مونطري وديدوير راه كتخرجوها من داكشي اللي عندك. دونك اون شنو عندنا جي كتساوي جي زيرو فوا ار تي او كاري بطبيعة الحال سور ار تي بلس اش. دابا هاد اش غادي نعوضها انا ب 2 ار تي. دونك اش غنعوضها ب ار 2 ار تي كيما طلب مني اوكا. اذا هادي غتساوي هي جي زيرو نخليها في بلاصتها والفوق عندي ار تي او كاري ولتحت عندي ار تي زائد جوج ار تي هي 3 ار تي لو تو او كاري ياك لو تو او كاري تولي 3 ار تي او كاري. دونك 3 ار تي او كاري لو تو او كاري 3 او كاري هي 9 دونك غتولي 9 ار تي او كاري. دونك جي شنو غيساوي جي زيرو فوا ار تي او كاري على 9 ار تي او كاري. وغادي ندير واحد سامبليفيكاسيون يعني غنبسطو نحيدو هاد العدد اللي عندنا لتحت وعندنا الفوق وبالتالي دونك
جي غادي يولي هو جي 0 سور 9، يعني ان جي لقيناه كيساوي جي 0 على 9. ايوا تقول لي السي حنا طلبنا، حنا كنقلبوا على بي كيساوي بي 0 على 9، ماشي جي 0، ماشي جي كتساوي جي 0 على 9. غادي نقول لك السي حنا كنعرفوا ان بي اش كتساوي ام فوا جي، وكنعرفوا ان بي 0 شحال تساوي ام، بي 0 كتساوي ام في جي 0. الوغ غادي نكتب نضرب هنا في ام ونضرب هنا في ام، وغتولي عندي ام جي غيساوي ام جي 0 على 9. انا كنضربو في نفس العدد راه مكيتغير والو. اذا اش كتكون هذه بالنسبه لكم نتوما؟ اذا هي بي، وهذه بالنسبه لينا حنا هي بي 0. اذا دونك بي كيساوي بي 0 على 9، وعندك تكتب بالستيلو احمر، خصك تكتب بالستيلو احمر، كنستعملو الالوان باش نشهيوكم شويه في الكتابه. تري بيان. زيد ليكزارسيس 2. دونك سالينا لا ميكانيك البارتي الاولى، ندوزو للبارتي الثانيه في ليكزارسيس الثاني. ان سوليد اس دو ماس ام، عندنا واحد السوليد عندنا لا ماس ديالو هي 100 غرام، اي او روبو في حاله سكونه، au repos sur un plan P، هاد plan سميناه P incliné par un angle مائل بواحد الزاوية ألفا، faire le bilan des forces appliquées sur le solide. دونك ملي تيقول لي faire le bilan يعني نعطي الحصيلة ديال لي فورس، وقلنا في الحصيلة أول حاجة كنبدا بها هي لو سيستيم. دونك لو سيستيم شكون هو؟ هو لو solide S. هذا هو لو سيستيم. سي كلير؟ دونك لو سيستيم سي لو solide S. من بعد لو سيستيم شكون هما لي فورس اللي خاضع عليهم هذا الجسم هذا؟ خاضع لجوج القوى، خاضع لا فورس اكزارسي بار لا تير اللي هي لو بوا ديالو، وهاد لا فورس قلنا راها توجور خصها تكون من لو سونتر دو غرافيتي ديال السوليد، وتكون بيربونديكولار على لو بلان انكلين، لو بلان اوريزونتال. شنو هو لو بلان اوريزونتال؟ هو هذا هو لو بلان اوريزونتال. دونك هاد لا فورس تكون عموديه عليه، يعني خصها تكون عندنا زاويه قائمه. فين هاد الزاويه قائمه؟ خصها تكون عندنا زاويه قائمه هنا ما بين هاد لا فلاش ديال لا فورس اللي هي لو بوا ديال بي، ولا هاد البلان اوريزونتال خص تكون عندنا زاويه قائمه، ديما تكون عندنا زاويه قائمه. سي كلير؟ ردوا البال، ما تكتبوهاش وما ترسموهاش، ولكن خصكم ديروها في دماغكم. اذا بي راها بيربونديكولار توجور على هاد لو بلان انكليني، دائما عفوا على لو بلان اوريزونتال، دائما عموديه على لو بلان اوريزونتال. من بعد خصنا نشوفوا لا فورس الثانيه. عندنا لا فورس اللي كيطبقها لو بلان، عندنا هاد لو بلان هذا كيطبق واحد القوه هو اللي دافع السوليد الفوق. دونك هاد القوه كتكون لو بوين دابليكاسيون ديالها هي لو سونتر دو كوا، لو سونتر دو لا سورفاس دو كونتاكت، يعني هي مركز مساحه التماس. دونك مساحه التماس هي هذه كامله، لكن المركز ديالها يكون هو هذا. دونك هاد لا فورس كتدفع الفوق، اذا غادي تكون من هنا، من هاد لو بوين هادي، وتكون غادا الفوق لانه كيدفع الفوق، وغادي تكون على هاد الشكل. سي كلير؟ اذا هذه هي لا فورس exercée par le plan incliné sur هي هادي. دونك هذه هي لا فورس R. دونك كما كتشوفوا ان R et P sont collinéaires، يعني عندهم لا ميم droite d'action، ولا sont parallèles يعني متوازيين. دونك حنا دابا اش كنديرو؟ حنا كنشوفوا لي فورس. دونك قلنا ان عندنا دو فورس، عندنا واخا انا ما طلبش مني لا ريبريزونطاسيون ولكن رسمناهم باش تعرفوهم.
Donc, faire le bilan des forces, le système ou le solide S. Je connais les forces exercées sur le solide S. On a le poids P. Ou on a la réaction R. هذوما les deux forces اللي كاين. ممكن نقول la réaction du plomb وهنا ممكن نقول le poids de solide. Voilà كافية غير le poids et la réaction. Écrire la condition d'équilibre de solide. Donc باش يكون هذا لو solide en équilibre خاص la somme ديال les forces ديالو يكون كيساوي 0. شكون هما les forces اللي عندي P وعندي R. Donc la somme ديالها خاصها تكون كتساوي فيكتور نول. بمعنى آخر اللي حيدنا لي فيكتور خاص P تكون كتساوي R sans vecteur. Très bien. Représenter son échelle. يعني مثل بدون سلم سي فورس sur le schéma. déjà مثلتهم بالصدفة. إذا هذا هو التمثيل ديال لي فورس كما مر معنا. La question 4. Quelle est la nature de contact de solide avec le plan P? شنو هي la nature ديال le contact؟ واش avec frottement ولا sans frottement؟ donc كما كتشوفوا R incliné par واحد l'angle. donc بما ان R incliné بواحد l'angle على le normal هذا اللي عندنا هنا. c'est clair. donc هذا اللي كنسميوه l'angle phi. donc R est incliné par un angle phi par rapport au normal. إذن راه le contact avec frottement. donc le contact est avec frottement. علاش؟ car R est incliné par un angle phi par rapport au normal. Très bien. Déterminer l'intensité de la réaction R du plan P sur le solide. يعني قال يلقى la valeur ديال R. c'est clair. donc حنا شنو قلنا قبيلات d'après les conditions d'équilibre ولا d'après تكتب d'après la condition d'équilibre R est égal à P. عندنا P كتساوي M fois G. donc R est égal M fois G. application numérique M عطاها لينا في لي دوني هي شحال عطانا M في لي دوني. دونك نرجعوا للور شويه. هي 100 غرام. دونك غنحولوها للكيلوغرام نضربو في 10 أس من الغرام. الكيلوغرام نضربو في 10 أس ناقص 3. سي كلير. فوا جي اللي هي 10. دونك عندنا هنا 10 في 10 هي 1000 نضربها في 10 أس ناقص 3. إذا النتيجة هي 1. هنا غنمشي لنا هذا مع هذا موان 10 وغتبقى لنا R كتساوي 1 newton. En utilisant la méthode géométrique projection orthogonale, déterminer les composants Rn et Rt de la réaction R en fonction du poids P et l'angle phi. Très bien. حنا قلنا ان عندنا P plus R كيساوي angle nul و P. donc P شنو عندها؟ P عندها دي composants selon X et Y. عندها Px وعندها Py ياك. و R شنو عندها؟ عندها Rn وعندها Rt. هادوما لي composants ديالها. سي كلير. إلا جيت درت هاد لا بروجيكسيون فواحد لو بلان ولا فواحد لو روبير orthogonal غادي نلقى. دابا خصني نرجع ونرسم مبغيتش نضيع الوقت باش ما نطولش عليكم هاد لا فيديو هذا. دونك
هنا عندنا لو سوليد على هاد الشكل ياك، وعندنا لو بلان انكليني هنا، وعندنا هنا بي جايه بيربونديكولير على هاد لو بلان اوريزونتال، وعندنا ار غادا فهاك هكا، ار بادي من هنا. سي كلير؟ دونك هذه هي ار. ملي كندير لا بروجيكسيون هنا كنلقى ار طونجونسيال، وملي كندير لا بروجيكسيون على هاد النورمال هذا لا نورمال تلقى ار ان. سي كلير؟ نفس الشيء بالنسبه لبي. دونك انا اعتبرت ان هذا هو لو روبير اورتوغونال. عندي هنا تابع معايا، عندي هنا اكس، وهنا عندي y. سي كلير؟ وعندي لونغل ضربه هنا اونتر لي دو لانه اورتوغونال. دونك بي هي هذه حتى هي عندها دي كوردوني سولون اكس وعندها دي كوردوني سولون y. دونك سولون y لاحظتوا y هذا الفوق، دونك هنا تكون موان بي y، وهنا العكس ديال x نفس الشيء، دونك تكون موان بي x. صافي. دونك الا درنا دونك عندنا بي اكس بلس بي y بلس غنجمعو دابا بلس ار ان بلس ار تي كيساوي فيكتور نيل. الا درنا لا بروجيكسيون سور لاكس او اكس، درنا الاسقاط على لاكس او اكس، كاع دوك لي كوردوني اللي كاين في y غيكون الريزولتا ديالهم زيرو. شنو غادي يبقى ليا؟ غتبقى ليا بي اكس كي دايره مع اكس راه غادا في لو سونس نيجاتيف، دونك موان بي اكس، وغتمشي ار نورمال لانها عموديه على اكس، دونك غتبقى لنا ار طونجونسيال بلس ار طونجونسيال. علاش؟ لان ار طونجونسيال غادا في لو سونس بوزيتيف كوم فو فوي. اذا هادشي كيساوي زيرو. اذا هذا تي امبليكي ان بي كتساوي، ولكن هنا بي اكس كتساوي ار مزيان. دونك لقيت ان بي اكس كيساوي ار تي، لكن هو طلب مني ار تي اون فونكسيون ديال بي ماشي بي اكس، طلب مني اون فونكسيون ديال بي و الفا. ما عنديش هنا بي وما عنديش الفا، اذا خصني نقلب على ليكسبرسيون ديال بي اكس. دونك هذه راه هي لونغل الفا، هادشي راه ديجا شفتوه في الدرس، هذه هي لونغل الفا. دونك سينوس ديال الفا شنو كيساوي؟ كيساوي بي اكس ياك، كيساوي بي اكس على بي على هذا الكوتي هذا. اذا هذا تيعطيني ان بي اكس، هاد بي اكس الفوق، هاد بي نرجعو هنا يعطينا هو بي سينوس الفا. اذا غنجي نعوض هاد بي اكس بهاد بي سينوس الفا، غادي نلقى ان ار تي كتساوي هي بي سينوس الفا. دونك انا لقيت ار تي. الا درت لا بروجيكسيون على او ايغريك بنفس العمليه غادي نلقى موان بي ايغريك بلس ار نورمال كيساوي زيرو. اذا هذا كيعني ان بي ايغريك كيساوي ار نورمال. اذا غنديرو لا بروجيكسيون ماشي لا بروجيكسيون، نقلبو على كوسينوس باش نلقاو بي ايغريك. دونك كوسينوس ديال الفا غادي يعطيني بي ايغريك على بي، وبالتالي ان بي ايغريك كيساوي بي كوس الفا. اذا ار ان راه كيساوي بي كوس الفا. قال لي اون يوتيليزون ديتيرمين، مابغاش ليه يحسب، اذا ما غاديش نحسب. انا لقيت داكشي اللي طلب مني، هذه هي ار ان اون فونكسيون ديال بي و الفا، وها هي ار تي اون فونكسيون ديال بي اي الفا. Ensuite, calcule le coefficient de frottement K. احسب le coefficient de frottement. Donc, حنا كنعرف ان K اش كتساوي؟ K كتساوي R طونجونسيال على R نورمال. ياك؟ وديجا لقيت R طونجونسيال ولقيت R نورمال، دونك R طونجونسيال هي P سينوس الفا، و نورمال هي P كوسينوس الفا. إذا غتمشي لنا P مع P وغتبقى لنا سينوس الفا على كوس الفا. اذا ابليكاسيون نيميريك، غتاخد آلة حاسبة ودير ك كتساوي سينوس
الفا راه عطاني 15 على الكوس ديال 15 دوغري من طبيعة الحال. ردوا البال مع لي كالكول، تقدر تكون عندكم بالراديان تخرج لكم خاطئة، دونك خص الكالكولاتريس تكون ب باش تكون بالدوغري صافي. وعطيو الريزولتا هنا وكتبوها لينا في لي كومونتير شحال قيسو كا راه 100 اونيتي ما عندهاش وحده، سي كلير 100 اونيتي. من بعد سيدي قال لك كالكولي في، حنا كنعرفوا ان طونجونت ديال في اش كيساوي؟ طونجونت ديال في كيساوي ك، او ك كتساوي طونجونت ديال في، يعني ك ممكن نحسبها بهذه الطريقه ممكن نحسبها بهذه الطريقه، لكن دابا انا ديجا حسبت ك هنا وطلب مني نحسب في. هذا اش كيعطيني ان في كتساوي طونجونت موان زان ديال ك. طونجونت موان زان راه عندكم في الاله الحاسبه، هادشي الاله الحاسبه تلقى الكوسينوس سينوس طونجونت، هنا تلقى طونجونت وتحت منه مكتوبه بواحد اللون على حسب كل كالكولاتريس، غتلقى طونجونت موان زان، طونجونت موان زان. الا بغيتي تحسب طونجونت موان زان كدير شيفت وكتحسب طونجونت موان زان، وان شاء الله تلقاو الريزولتا اكزاكت. حسبوا لينا فيه شحال كتساوي وكتبوا لنا في لي كومونتير. تري بيان. دزنا لا بارتي ديال الشيمي، ديفيني اون اسبيس شيميك. اذا خصكم تكونوا حافظين شي حويجات في الشيمي، من بينها لا ديفينيسيون ديال ليسبيس شيميك. ما غاديش نكتبو، غادي نعطيكم لا ديفينيسيون باش ما نضيعوش الوقت بزاف، يعني دابا تقريبا وصلنا 40 دقيقه ومازال ما ساليناش. يلا وصلنا للشيمي. دونك ديفينير اون اسبيس شيميك. اون اسبيس شيميك هو واحد لونسومبل دونتيتي ايدونتيك، دونك كتب انسومبل دونتيتي ايدونتيك entre parenthèses مثلا بين قوسين molécule, ion, atome, ainsi de suite. Caractérisé par كيتميز caractérisé par son nom الاسم ديالو et sa formule chimique et par des grandeurs physiques بحال la solubilité, بحال la densité, بحال la température de fusion, ainsi de suite. C'est clair راه عندكم في الدفتر، رجعوا ليه. Remplir le tableau suivant en mettant une croix dans la case correspondante. إذا شنو عندنا هنا؟ عندنا espèce chimique وعندنا لي espèces chimiques وعندنا واش organique ولا inorganique. قلنا حنا واحد espèce chimique باش يكون organique خصو يكون فيه الكربون والهيدروجين. البيطان لا فورميل chimique ديالو معروفة كتعرفوها C4H10 دونك راه organique. الميطان نفس الشيء. لو فير راه الحديد ما فيهش سي و اش دونك راه انورغانيك. لو سيل واش طبيعي ولا صناعي؟ طبيعي من طبيعته. السكر حتى هو طبيعي. لاسبيرين صناعيه لانها كاينه في الفارماسيان، ما كاينش شي شجره كتعطينا لاسبيرين، هاو شي حجره. انسويت لا بارتي الثانيه اللي هي ليكستراكسيون ديال لاغوم دو كلو دو جيروفل. عندنا واحد الماده سميتها كلو دو جيروفل، بغينا نجبدو منها واحد لاغوم اللي هو لو جينول. سي كلير بغينا نجبدوه من هاد الماده، دونك غنديرو ليه ليكستراكسيون. عندنا ليدروديستيلاسيون. سي كلير عندنا هاد لي زيليمون ديال المانيبيلاسيون. دونك اولا ان هي هادي، شنو كنسميو ان شنو كنسميو دو؟ اول حاجه طلب منا لي جوندي لو مونتاج ديال ليدروديستيلاسيون. اذا غنسميو شنو كتسمى ان؟ هي هو المسخن، هو اللي كيشوفي كيسخن. شوف بالون يعني مسخن، ديك البالون هادي هو اللي كيسخنها. من بعد شوف بالون شنو عندنا هنا في البالون؟ هاد السهم يشير لهاد الشيء اللي كاين هنا هذا. دونك شنو عندنا هنا كما كتشوفوا؟ عندنا هذا هو لو الماء، زائد شنو؟ زائد دوك لي بيير بونس اللي هي ديك الحجيرات، لي بيير بونس اللي كنديروهم باش يوزعوا لينا الحراره. 3 هو هذا، دونك هو تيرمو متر. شنو هو الترمومتر؟ هو المحرار، كلشي ولا يعرف الترمومتر مع هاد كورونا. 4 هي هادي، دونك هي ريفريجيرون اللي هي المبرده. 5
كما تشوفوا 5 هو هذا مدخل ديال الماء والمخرج ديالو. دونك entrée et sortie d'eau، مدخل ومخرج الماء. ماشي هاد الماء، هذا الماء كندخلوها باش نبردو سي كلير، باش لان هاد الفابور اللي غادي يطلع هنا غيطلع بخار، ولا ما بردش هنا غادي يخرج هنا وما درنا والو. دونك باش ملي يكون دايز من هنا يتبرد ويولي لنا سائل، لاحظتوا كان بخار شويه ولا تكون لنا قطرات باش ينزل لنا هنا في هاد الغيسيبيون اللي هو لي بروفيت. دونك شنو هو داك الغيسيبيون؟ هو ايبروفيت غراديي، يعني المخبار المدرج. 7 فين هي 7؟ ها هي 7. دونك 7 شكون هي ديك الماده اللي بغينا نجبدو منها داك لاغوم اللي هي كلو، لي كلو دو جيروفل. 8 هي هاد الماده هادي، 8 هاد الماده هي داك لويل اسونسيال اللي حصلنا عليه، يعني داك الزيوت اللي كنحصلوا عليها في النهايه. Très bien. Quel est le rôle de la vapeur d'eau produite dans le ballon؟ هاد الماء هنا ملي كيسخن كيكون لنا واحد البخار كيطلع. شنو الدور ديال داك البخار اللي كيطلع من هنا؟ الدور ديالو انه ملي يطلع يهز لينا معاه داك لاغون اللي كاين هنا، اللي كاين في هاد الماده هادي ديال اللي هي لي كلو دو جيروفل. سي كلير؟ دونك الدور ديالو انه pour porter les arômes de clou de girofle. Très bien. Ensuite, quel est le rôle de réfrigérant؟ déjà هضرت لكم على الدور ديالها. اذا شنو كدير؟ دونك كتحول لنا داك البخار اللي تيكون غاز كتحولو لسائل، دونك هذيك كنسميوها كوندونساسيون. دونك كوندونسي، condenser quoi? La vapeur, condenser la vapeur pour obtenir quoi? Le distillat. نحصلوا على داك لو ديستيلا، ما درناهاش ما غاديش نحصلوا على الديستيلا. Quel est le rôle des grains de pierre ponce؟ شنو الدور ديال دوك لي غران اللي كنديرو باش يوزعوا لينا الحراره؟ دونك pour réguler la température. Très bien. Ensuite, il est toutefois difficile de séparer directement les génols de la phase aqueuse. Donc حنا كيما شفتوا حصلنا في ديك لي بروفيت، حصلنا على واحد السائل هنا اللي هو الماء، وعاد فوق منه داك الويل اسونسيال. قال لك راه ديفيسيل باش نسيباريو دوك لي كلو. دونك من بعد ما حصلنا في النهايه على هاد جوج السوائل هنا، لا فاز الاول ولا فاز الثاني، قال لك انه راه ديفيسيل نجبدو دوك لي زيليمون ديال لوجينول اللي كاينين هنا في هاد لا فاز هذا اللي كاينين في الويل اسونسيال. دونك شنو خصنا نديرو؟ on réalise alors une extraction avec un solvant organique. اذا خصنا نجيبو واحد لو سولفون اورغانيك اللي بسهوله نجبدو منه دوك لي زيليمون ديال لوجينول. دونك 3 solvants sont proposés. اذا اقترحوا علينا 3 هاد لي سولفون اللي ممكن نديرو بهم هاد العمليه هادي. à l'aide des données de tableau choisir le solvant. Donc la question هو choisir le solvant approprié pour l'extraction de l'égenol. اذا اعطانا هنا واحد 3 المحاليل او 3 لي سولفون، السولفون الاول الثاني الثالث، وحنا خصنا نختاروا لو سولفون المناسب اللي نديرو به ليكستراكسيون سولفون. دونك حنا دابا فاش درنا خدينا هاد الويل اسونسيال ها هو ودرناه هنا. دونك هذا هو الويل اسونسيال، هو فيه دوك لوجينول فيه لداخل. دونك باش نجبدو هاد اللوجينول شكون هو لو سولفون المناسب؟ وقلنا هاد لو سولفون شنو خصو يكون المميزات ديالو؟ ان خص هاد الماده اللي عندنا باغي نجبدوها هنا
تكون très soluble. اذا ها هو عطانا لا solubilité. دونك في الماء قال لك un peu soluble دونك ممكن تستعملوا الماء. بالنسبه ديكلوروميثان والالكول راه فيه très soluble دونك ممكن نستعملوا واحد من هذا. لكن خصنا ندوزو واحد لا كاركتيرستيك وحده اخرى اللي هي ان لا ميسيبيليتي ا لو خصها تكون هاد لو سولفون اللي غنديرو هنا خصو يكون نون ميسيبل افيك لو. دونك شكون هو اللي نون ميسيبل افيك لو؟ هو لو ديكلوروميثان. اما هذا راه توتالمون ميسيبل دونك هذا ما يمكنش نستعملوه وهذا كذلك ما يمكنش نستعملوه. دونك شكون غنستعملو؟ دونك غنستعملو ديكلوروميثان. علاش؟ لانه تري سوليبل. شكون هو اللي تري سوليبل؟ لوجينول très soluble dans le déchlorométhane. كذلك le déchlorométhane est non miscible avec l'eau. Donc هادشي اللي غنكتبو هنا. Donc le solvant غنكتبو donc le solvant approprié est le déchlorométhane. Donc déchlorométhane هو le solvant اللي ممكن نستعمله car car la solubilité de l'eugénol est très élevée dans le déchlorométhane et le déchlorométhane est non miscible avec l'eau. Donc voilà la réponse. Très bien. Pour réaliser cette extraction, on utilise un appareil particulier donné son nom. Donc, حنا باش نديرو هاد l'extraction حنا جبنا لو سولفون حطيناه هنا ومن بعد دونك واش هادي هي لاباري اللي نديرو بها l'extraction؟ لا. دونك شكون هي؟ هي لامبول A زد A décompté. A décompté يعني l'ampoule de la décantation. سي كلير. قال لك اسيدي عطيت ديسان ديالها. ديسان ديالها على هاد الشكل عندنا واحد السيبور هنا سي كلير وتتكون فيه ديك لامبول ا ديكونتي اللي دايره على هاد الشكل. هانتوما تذكرتوها من طبيعه الحال ورسموها مزيان. انا راه ميمكنش نرسمها مع الكورسوس. سي كلير تري بيان وبالتوفيق. وما تنساوش تشاركوا الفيديو من طبيعه الحال مع الاصدقاء ديالكم كاملين وتتبعوا القناه راه غادي تكون فيها الدروس ان شاء الله تبارك وتعالى وغادي يكونوا فيها الكونترول وغادي يكونوا فيها الملخصات وغادي يكونوا فيها لي زيكزارسيس يكون فيها داكشي كاع اللي ينفعكم ان شاء الله في الفيزيك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.